الرحمن الرحيم، بحضور معالي وزير الشباب والرياضة الكابتن عدنان درجال والحاج اياد بن نيار رئيس الاتحاد العراقي لكرة القدم. اليوم اول وحده تدريبية وتجمع في ملعب الشعب منتخبنا الوطني للتهيئ لمباراة الاردن وازبكستان اللي راح تجري يوم 13 ويوم 17 بالامارات. منتخبنا الوطني ان شاء الله جاهز لهذه المباريات، ونريد دعمكم ومؤازرتكم، وشكرا لشركة زين الراعي الرسمي لمنتخبنا الوطني، وامبرو احلى شركة بالعالم راح يرتديها الملابس والكرات الحلوة هاي اللي قاعد تجينا من امبرو، دا يلعب بيها الدوري العراقي والدرجة الاولى، وان شاء الله منتخبنا جاهز. كان مشجع المنتخب العراقي يقول هذا العراقي لك لا تعاندونه لو لعب بالتعب ما يعرف تعب بركان نازل، هذا العراقي اسد العراقي.